السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم في فيديو جديد ومرحبا بكم في قناة نيزو كيتشن. الفيديو ديال اليوم فهو عبارة عن كلاس بثلاثة نكهات كيجي زوين، فبقاو معايا في طريقة التحضير. نبداو بالمقادير. بركة الله، فاول حاجة غادي نحتاج نحضر النوغا ديالي. فهنايا عندي كاس ديال العنبة ديال اللوز محمر، عندي كاس ديال السنيده، وعندي معلقة صغيرة ديال الكلوكوز. في اناء غادي نضيف السنيده، ابخي غنزيد عليها معلقه ديال الكلوكوز. لما داب الكراميل فهو كيجي على هذا الشكل. مازال غادي نخليه فوق النار مهيله، ضروري تكون ناقصه العافيه مزيان. فمن بعد ما كنحيدو من فوق العافيه فكنضيف عليه اللوز اللي محمر وكنحركو دغيا حيتاش دغيا كينشف. خاص الكراميل يدخل لينا مع اللوز. فهنا خديت بابي سولفيريزي وغادي نبدا ندير فوق منه الخليط ديالي. نحاول انني نوزعو كامل فوق البابي باش ما نبغي نهرسو غير بالمقادير. فانا احتاجيت هنايا لاموس فاني، انا كنستعمل في الكلاص ديالي هاد لاموس اللي كتعجبني. سينو تقدري تستعملي هذاك اللي كيكون مصور فيه الكلاص، فانا كنفضل لاموس. عندي نص ليطرو ديال الحليب، وعندي 2 معالق كبار ديال نسلي كراميل، باردون نسلي لي كونسونطري اللي مصاوب في الدار. غنخلي لكم رابط في صندوق الوصف. وعندي دانون كراميل، وعندي هذاك النوغا اللي وجدت لي هرمشتها غير بالثلاك. فالان غادي ندير الكلاص ديالي في اناء. ابخي غنزيد عليه الحليب، ونزيد 2 معالق كبار ديال حليب مركز محلى. الان ضفت الدانون كراميل، هذا كيبقى اختياري. فانا فقط حيت اللوغو ديال النوغا مع الكراميل كتجي زوينه، فكانت الفكره ديالي قلت علاش ما نزيدوش. فاللي ما بغاش ما كيستغنى عليه، اللي ما بغاش يدير لاغوم ديال الكراميل ولا اي حاجه كتعجبو. بون دابا غنبدا نطلع في الكلاص ديالي مزيان. فهي كتجي على هذا الشكل. هذا هو القوام ديالها. دابا الان غادي نضيف عليه هذاك النوغا ديالي اللي صوبت ونخلطو مزيان. فهو هذا الكلاص ديالي كيجي على هذا الشكل. الان غادي نديرو في اون بواط وندخلو الكونجيلاتور واحد الليله كامله. انا هنايا صوبتو بالليل، دونك الصباح غادي يلقاه هو هذاك جمدو. فهو هذا الان غادي ندخلو الكونجيلاتور. بالنسبه للنكهات الثانيه فانا اختاريت هنا الفخيز طبيعي والمانك اللي ديجا جمدتهم. غسلتهم مزيان وجمدتهم في الكونجيلاتور نهار تقريبا كامل، وهي خاصهم يجمدوا. وعندي دانون مبسوس وشونتيي اللي غادي نقسمها عليهم بجوج. غادي ندير نصف مع الفخيز ونص مع المانك.
فكيف كتشوفوا راه المونغ جامد. غادي نديرو دابا باش نميكسيه هو ونص ديال الكميه ديال دانون مسوس، غندير النص والنص غادي نديرو مع الفخيز، غادي نميكسي ابخي عاد نطلعو مع الشونتي. فانا ما خدمتش ليا هنايا موريناكس، ما ميكساتش ليا، فقلت نميكسي بالميكسور ساهل دغيا. كنحاول انني نميكسي مزيان باش ما يبقى لي حتى طرف صحيح. فهو كيجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا. دابا تميكسا مزيان. الان غادي نديرو في ان بول، وابخي غادي ندير عليه نص الكميه ديال الشونتيي. فكي كتشوفوا كيجي بحال اون كريم، حيت ما كنديروا له لا ما لا حتى حاجه. هذاك الفخوي بحال هكاك مع نص الكميه ديال دانون مسوس ونص ديال هاد الكريم شونتيي. غندير نص مع المونغ ونص مع الفريز وغنطلعو مزيان. فمن بعد ما تميكسا مزيان كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل. دونك دابا غنديرو في اون بواط باش نديرو في الكونجيلاتور. فتقدروا تعوضوا المونغ باي فخوي كيعجبكم، تقدروا ديروا الخوخ، بنان، دونك اي حاجه كتعجبكم. فنفس العمليه غادي نديرها دابا بالنسبه للفخيز، حتى هو غادي نميكسي مع نصف الكميه ديال دانون مسوس اللي بقات ليا، غادي نميكساها مزيان. كي كتشوفوا كيجي على الشكل هذا درتو في اون بول، غادي نزيد عليه تقريبا 2 معالق هذاك بالنسبه للسكر. باش تحيد لينا داك الحموضه ديال الفخيز كنضيفوا ليه السكر. انا بالنسبه للمونغ خليته ناتورال، والفخيز زدت فيه واحد 2 معالق كبار ديال السنيده، فطلعته مزيان كيجي على هذا الشكل. انا غنديرو في اون بواط وندخلو حتى هو الكونجيلاتور. بالنسبه للتقديم فبقى اختياري، فانا درتهم في هاد لي ميني طارتليت. غادي نحاول انني نحط الوصفه هاد الايام. كيجيو زوينين. درت فيهم فرشت فيهم شوكولا، درت فيهم شوكولا دايبه. والان غادي نبدا نحط لي بول ديالي ديال لي كلاص اللي صوبت. درت الفريز، دابا درت المونغ، ودابا درت هذاك ديال نوغا اللي فريمون كيجي زوين بزاف، خاصكم تجربوه. نوغا مع هذاك لاموس فاني كتجي زوينه. دونك بالنسبه للديكوراسيون فانا درت من فوقهم شويه صوص شوكولا، وغادي ندير شويه ديال الكاوكاو مهرمش. فالتزيين كيبقى اختياري، تقدروا ديروا اي حاجه كتعجبكم، فهذه فقط فكره. تقدروا ديروهم غير في كويسات. انا كانت عندي هذه واجده فقدمت فيها. النهائي ديال الكلاص ديالنا كيجي على هذا الشكل كيف كتشوفوا. في هاد لي ميني طارتليت كيعطيه واحد الشكل اللي زوين. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم ويكون خفيف الظرف عليكم. ولا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ما تنساوش انكم ديروا ابوني وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد ديالي، وكذلك ديروا لي لايك وتخليو التعاليق الزوينه ديالكم. وشكرا، والى فيديو لاحق ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.